احرف انجليزية ناعمه، الصياغة مالته كلش حلو. الاحرف الاكثر طلبا بالسوق اشتغلناها، الحرف الان والاس والاتش والاي والام والال الار الكي الزد، ذني اكثر طلبا بالسوق عندي اشتغلتهن. هذني الاحرف، اذا حرفش موجود بيها ذني قولي لي. صياغتهن كلش حلو، احرف ناعمة وساده، والزنجيل مالته ناعم يجي عنق على الرقبة. باعي الاحرف، زنجيل منه وبيه يجي كامل، ما اقدر ابيع بس حرف، هذا يجيني كامل، صياغته كلش حلو. واذا حرفش موجود قولي لي حرفي موجود، واول 10 تعاليق او يسوون مشاركات هماتين هديه لهم حرف glide، صياغته كلش حلو. باعي يكون كله ساده، والاحرف ال R وال L، يا حرف موجود من مالتي شذني تكتبيه بالتعليق. هذا الاحرف، زنجيل كلش قوي ما ينقطع، لا تخافين عليه، ويتكبر يتزغر. هذا الزنجيل يتكبر يتزغر، اذا كانت رقبتك شوية سمينه تقدرين تكبرين تحطينه اخر حلقة، واذا كانت رقبتك ضعيفة تخلينه على اول حلقة. زنجيل كلش قوي، لا تخافين عليه، ما ينقطع ابد. هذن الاحرف اللي توفرت عندي وبسعر كلش مناسب، واذا حابين تحجزوهن راسلوني على الواتساب، رقم موجود بال bio وعلى الانستغرام. بالزعفرانيه بسوق الهواء عند هشام متوفرات عندي.